اخوتي اخواتاتي العزاز الحرار اللي متابعيني، انا درت لاتو هذا النهار وفغوي، درت فيها الليمون اناناس والعنب سكر لافاني هذاك ولا كارت لا بات ملفاي. دابا غادي نوريكم كيفاش درت لها. كيبقى ليا داك البنان وداك التفاح وداك هنا كيبقى ليا ما كاين اللي ياكلو. من الويكان لويكان كنديرو لي طاخت، كنديرو في فريغو، كيجيو عندي الناس ولا ولادي ولا شي حاجه، هو هذاك الديسير. دابا ها هي لا طوغوبو واناناس. دابا اش درت؟ دابا نوريكم اش درت. دابا راني درت هنا العنب والليمون والبنان والسكر لافاني. دابا ننساها مرة نجي ندوز فيها حتى تشرب الماء نتاعها، يولي كلشي هذا سكر، يولي قاصح كغامل. درت شويه نتاع الليمون حامض ودرت الليمون كيولي عسل. نديرو في هادي نسبق لها هادي باسكو ما درتهاش بيدي، ما درتهاش بيدي. فات فايتي رخيصه 50 سنتيم. قد ما نديرها كنشريها ملي كيكون عندي الوقت كنديرها. دابا نوريكم كيفاش كتجي هاد لا طوغوبوم. منين تطيب من الفوق، منين تشوفوها طابت ديروا عليها شويه نتاع السكر، قلبوها هكا من هنا كتجي دوغي، داك السكر يطيح كتجي دوغي. دابا ها هي، دابا غادي نوريكم كيفاش كتجي. الديسير كيفاش كيجي اخوت، كيجي فن ديليسيو سي تري بو. باش ندير شويه نزوق هاد التبسل، باش ندير انا نوريكم. ما عنديش الكراميل هذا النهار، ما عنديش الكراميل. قلت لكم ديري شويه نتاع كراميل هنا. هذا العنب باش ديك كنطيب. دابا تهزو هادي ديروها هنا اخوتي، ديروها هنا تزوقوا شويه، ديروا شويه نتاع الزواق. نتاع الديسير نتاعكم ساهل. ها هو الديسير اخوتي، ها هو الديسير. باش تقدم باسكو ريستوراسيون ولا مشيتي للريستورا ما كليتيش تبسي يكون مزيان، العين اللي كتاكل ولا حتى تبسي ماشي مزيان، ماشي هي هذيك. ها الديسير نتاعي اخوتي، ها الديسير نتاعي. ها كيفاش كيجي الديسير نتاعي. شويه رمان حبه هادي. دابا غادي نوريكم كيفاش كي داير الداخل. شوف يا اخوتي كي داير الداخل. Regardez comme il est. C'est un dessert délicieux. C'est la tour aux fruits. ها هي اخوتي. دابا نوريكم هذيك اللي كطيب باش نديرها، ولا ما كملت لياش عندي التليفون شويه ستو. ها هي دابا راني كنطيب هادي باش ندير وحده اخرى. الوغ جو لي مي او فريغو
غدا سي سامدي، دومان سي سامدي، ديمانش ابري يجي لو ديسير اي مانك كو لي زانفيتي. ولا خوتي هاد الديسير نتاعي راني وجدتو. دابا نقول لكم هاد الديسير، نتمنى يا ربي ريت تكونوا شي واحد حدايا يذوق، ريت غندوق الجيراني في ينسو. فوالا منين